السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. احنا ركبنا هنا في العربية دي شاشة اندرويد 10 بوصة في الانترا 2018 اي دي، شاشة اندرويد والمالتي شغال عليها اهو. تمام، الانترا اي دي، وعملنا عدة صوت فيها. نيجي نشوف مع بعضنا عدة الصوت. أربعة كيلو 700 على ستاند. 4 كيلو 700 على ستاند اهو. وادي عليهم جي ام سيمفوني 480 واط. يلا هاي 4 كيلو 700 اصدار قديم. مع كاسة اندرويد 10 بوصة، صوت تحفة اي دي. كده احنا ركبنا الستاند، 4 سماعات 700 على ستاند، والجي ام سيمفوني 480. هنوصل ونجرب. نوصل كده ونجرب. يبقى كده احنا ركبنا الكاسيت في الانترا الاي دي 2018 10 بوصة مع 4 سماعات كينوود اهم. 4 كينوود 700 على ستاند ورا، وجي ام 480 واط سيمفوني. وبعد ما ركبنا الكاسيت نزل صاحب العربية على الشغل دوت بعد ما تعبنا يوم كامل. استاذ خالد السمري يا عم حماد، احسن راجل في المنيا. تسلم يا كبير. كل سنه وانت بس خالد. وانت يا باشا. ايه رايك في الشغل السماعات والكاسيت الاندرويد دوت؟ حاجه بسم الله ما شاء الله، يعني حاجه كويسه. والسماعات ال 700 كويسه، كلاستهم جميل جدا. والجيم مظبوط تمام. مظبوط عليهم تمام، يعني كده كل حاجه تمام، الكاسيت والسماعات والجيم. الله يبارك لك، حاجه جميله جدا بصراحه. والصوت محترم. صوت نظيف جدا. طيب. تسلم ايدك. كل سنه وانت بس خالد. وانت يا باشا. حبيبي يا باشا، السلام عليكم. اتفضل الله وبركاته. كان معكم حماده دي جي. كده المالتي شغال وموسيقى طبعا تبع جوجل ديت، والكاسيت كده شغال اهو. لو عايز فيديو نشغل فيديو، بس هو مش ينفع نشغل مع الاربع سماعات ورا 700. اربع سماعات 700 وجي ام سيمفوني 480. وبعد ما ركبنا الكاسيت ال10 بوصة في الانترا اي دي 2018 وعدة الصوت اللي ركبناها في العربية ديت، هنسأل صاحب العربية على الشغل استاذ خالد السمري. ايوه يا عم حماده. ايه الاخبار يا باشا؟ الله يبارك كل لك. طيب. وانت على السلامه. حاجه بسم الله ما شاء الله، يعني تمام جو. ايه رايك في الكاسيت والسماعات والدنيا دي؟ حاجه بسم الله ما شاء الله، يعني تسلم ايدك. الله يبارك لك. تمام يعني؟ حبيبي يا باشا. الصوت تمام؟ لا 100 100 كويس. كل سنه وانت طيب يا استاذ خالد. وانت يا كبير. رمضان كريم يا باشا. ايوه يا عم حماد. حبيبي يا باشا، السلام عليكم. سلامة الله.